ما سمعت والله العظيم الا عجبك شباب تخلص على الطريقه لا كلشي زعزع شويه يا ودي بريد غندار شاي هيدا مراد زيت انا ريت انا فين بابا اخويا سعد؟ والله بس سعيد فين بابا فين؟ فوريكا مراد انا فوريكا مرحبا بك فوريكا من مراكش فوريكا شوف انت معانا نشوفوا داك الطواجن اللي قال لك فين بغيتي نجلسوا مراد ما حدا الواد ولا هنايا الفوق ولا نشوفوا الطواجن باش الاول ندوقوا على الطواجن شوف اخويا سعيد شنو كيقول لكم كاين الدجاج وكاين اللحم هذا الدجاج وهذاك اللحم وهذا باقي ما طايبينش لا طايبين طيب كلشي طايب هذا كبير اوريش هذا اللي كيشعل افتح هذا نشوفوا اسمه هذا ديال شي ناس حنا خصنا شي واحد بحال هذا اييه نعمل لكم شي واحد بحال هذاك بالخضره ياك ها بالخضره صافي هذا الشوايه شويه فيصل عامل ادريس حاولي هذا ياك نعم سيدي حاولي هذا لا اييه كلشي حاولي هذا لا خروف هذا خروف دير لنا شي طويجن بالحمام معنا الخروف هما هادي الخروف هي الحاولي هي هادي حاولي السوق ضروري السوق Ladies and gentlemen, this is Orika. Next, Marrakesh. This is a nice look, like you see, nice tagine, and nice. بسم الله ومراد نعم اخي ديالي كي داير احنا عاود في شي بلاصه اخرى اخي سعيد هاد العالم اخر قريب من مراكش ياك قريب من مراكش قريب من مراكش وريقه شي ساعه ونص ولا اكثر من مراكش ايوا يا اخي ما عندي ما نسى كنشوفوا هذاك الطاجين اللي غايجيب لنا شوف اخويا سعيد سمو شريك الحجره شوف سبحان الله سمو فيها لداخل كريستال ها شتي ولا باذن الله سبحان الله الحجره فيها الكريستال لداخل ها وكتبلع ها شتي ها واحده يا وحده صح تكمل يعطيك الصحة ماتي بسم الله يحفظك يا الاخ ديالي انا سيدي يسلك مرحبا بكم دارنا غير وريكن انا نهضر معاك غير بالشلحه مرحبا بكم دارنا تمازير ايوا تمازير ثني وريكن داك داوي غل الحار اغرومي حمام عرفتي تستحموا حمات شويه مو اييه اوي غل الحار خويا سعيد
مرحبا. مرحبا شوين الحار. المذاق اللي خرج منه خويا النسمه ديالو هذا باين معسل الطاجين باينه فيه عسل خويا الرقوق وفريته كي دايره سخونه مازال. بسم الله. وري المنظر من الناس شوف وين كناكلو زعما مشتاق تجيو هنا تاكلو ندوزو واحد النهار. نفوتو كده الطاجين. والعسل هو العسل بلدي ولا لا العسل ديال الليمون. ديال الليمون. خصو شويه الشيا خويا سعيد هاد النوار بسم الله. لا هذوك ديالو قبيله اللي تقداو. انا الفطور هذا ديالاش هذا هذا عسل السيدر. ها هذا عسل السدره. الصدره انتهى. اي عسل دوختك غنقول لك انا السميه ديالو. كاين هذا العسل ديال الزريقه هذاك نحيدنا في 2018 من الغرفه. ولا لك اخويا باش نعطيك شي. ديال من هاد العسل هادي هذا عسل سميتو الزريقه هذا كنا نتجناه من بوعرفه. وهذا عسل الزعتر هذا ديال الزعتر. شوف اخويا انا دابا نهضر معاك في الثمن ما بغيتش نقول لك الثمن شتي كون دخلتي مع داك اللي طلع معاك للباركين غنقول لك 250 درهم. انا ما تنخدمش مع الكين كنخدم غير مع الناس يدخلوا عندي بحال هكا. انا ما تنحملش انا داك الشيء ديال تصمصات ولا لا انا كنتمشى لا انا نقول لك الصمصار كنصرفو. هذا عسل الزعتر النواحي ديال خويا فرح. حنا عندنا الناحيه ديال واحد العسل الثاني السي استاذ. هذا عسل الدغموس تيليق الناس اللي عندهم الحلاق من الكحبه الاسهال الذبيحه كانوا الصدريه. فيها يلا مشى واخا يعاود بان كانوا فيها قتول. ولا شتي هذا بالنسبه للماء الا جبتو 6 سيمانات شتي هذا العسل ديال الدغموس بالنسبه للماء هو اللي العشق ديال العسل في النص ديال الكاس ديال الماء دافي شربوا. ما تشريش دو من الفرماسيين الدراري تكون عندهم الشهور الفوق. الناس الله ينجينا وينجي جميع المسلمين اللي عندهم السرطان عندهم السكر راه مزيان العسل ديال الدغموس. وانا غنعطيك واحد المعلومه تصورها هي السلسله هذا غيدا ملكه النحل. هاد الورقه هذه معلومه غتصور هذيك حتى تسالي اللقاح. وغنزيد لك وحده هذه ديال هذا الحبوب اللقاح. انا غنعطيكم التليفون ديالي حتى هي تسولوا فيه الناس. هذه ديال العكبر هذا ديال المراه هذاك العكبر هذاك القرعي الصواص ديال الدغموس. هذا ديال العسل ديال الدغموس 10 إذا ملكة النحل اللي صورتي تيتباع الغرام. اجي دينا شويه نعملو دابا نشوفو كاين هذيك الزيتة ديال الاكل هذه ديال التجميل. الا بغيناها سميتو التجميل ما تتحمرش تنطحنوها خضراء. بغيناها الماكله هذه تدوز في الفران تتحمر. حنا دابا هذا اللي خلانا املو غالي. هذا ركان غالي تقريبا من شهر 5 اللي فات. كانت هذيك التزنان ديال ركان تنشريوها ب 65 درهم تنبيعوها ركان ب 230 250. دابا ركان وصل 400 درهم الليطرو. مثلا نقص هذيك التزنان تنقصوا الرصنه ماشي زعما نديروها الثمن فيكسو ونبقاو. حنا عندنا الكليان عابره من مراكش حتى لمارتين من مراكش حتى للناظور الجنوب النواحي ديال الجديده اسفين. شتا برودة حاجه بلديه برود حاجة حاجه بلدية بلديه حاجه بلديه حاجه بلديه. بلديه هاتا بلديه
البلديه. انا غنعطيكم التليفون التقليدي عليكم. إن شاء الله. صيفطوا الناس من اوروبا، من بلجيكا، من إن شاء هولندا. الله. سمعتي؟ انا هنا تيكون غير اللوز بوحدو، ملي تحمل اللوز تيعطينا هذا الزيت. شوف دوك هذا كيكون هذا غير. انا دابا غنوري لك كيفاش. حنا اولا غنبقى تنديروا اللوز هكا، وتنديروا الزيت الاركان هنايا. دابا راه فيه كلشي اركان، تنديروا الاركان. ملي كنجيب العسل باش كيفاش نديروا العسل. نديروا العسل ديال الليمون ولا ديال الربيع. كنديروا العسل هنا. دابا راه فيه العسل. انا بغيت غير نوري لك المقادير كيفاش. بالنسبه الى بغيتي انه مثلا يكون فيه العسل ديال الدوموس، واخا نرمي شويه ديال اللوز باش تشوف اللوز تما في هذيك الماكينه. ها انت غتبان لك مثلا الا بغيتي املو اللوز بالعسل ديال الزعتر اللي غالي، غنحسبوا لك 300 درهم. بالنسبه للشيء ديال الليمون الربيع تنحسبوه ب 150 170 درهم. حنا تنتبعوا غير الثمن ديال اللوز وديال الاركان. حيت ها اللي لاعبه دابا الدور. ها هي ها التزن ديالها. واركان فين كديروا دابا فيه؟ راه دابا طبخنا هذيك السيده هذاك ديال السلام عليكم. ديال الماكله هذا. حنا بيناتنا الله يحفظنا كلشي. السيده اللي خدمه معنا بغيتو 7 سنوات خدامه معنا. انا راه مدازي لنا السيده واحد وما كيخدمش. بركه. وعليكم. خويا سعيد كيفاش نعملوا؟ هذا نملو شي حاجه. شوف اخويا، غتمشي لبرا ولا حدها المغرب؟ هذه غتمشي لبرا ولا حدها المغرب؟ لا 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 كانت عاصمته ايوا درنا واحد اللايك اخويا مولا بن سلام. خاي ديالي واحد اللايك معنا ما تنساوش. برافو ليكم. شكرا. برافو لك السي سعيد. الله يحفظك.